عشان هي جايه تقول الكلام اللي هي حافظاه بالانجليزي. مش انت حافظه بالانجليزي؟ قولي له بقى. انا عايزاكي بقى اللي انا بحفظهم لك الشعب كله تيجي تقوليهم هنا. انت اسالها سمكه يعني ايه ميت؟ سمكة يعني ايه؟ فيش. شطورة. اوعى 5 من 5 ونجمه. ايه ده؟ تعليمي ده تعليمي. مش عارف ازاي الصراحة. كنت بصغير قطه كيك. وكلب. جوج. هي دي هي. موزه يعني ايه؟ علينا. البطيخه لونها ايه؟ أحمر. الف ايه؟ ألف أنا. ب بطة. ت تفاحة. س شعلة. ج جمل. ح عصا. خ خروف. د. الحاج ابراهيم طاهر. الموزه لونها ايه؟ بنانا. لونها لونها ما تبوظناش. لونها تحت اشراف استاذ ايمن.